لك ابوه مسند ابن حرام. لك ابن حرام. مثل ما عم يعمل بهالعالم الله بيعمل فيه. الله ينتقم في امه. هاي كلبي ما هي ام، هاي حمارة. الله اكبر. لو كان ام كانت تعرف تتصدي. كانت تعرف تقول له اطلع يا ابن البيت. الصائم. الحمد لله على سلامتك خالتي. انا ما بعرف ما بقدر بدي اكثر من هيك، بدي اموتها اكثر من هيك. يلعن نفس ابو اللي خلفه، يلعن نفس ابو اللي خلفه، يلعن ابو بشار على ابو حافظ على ابو كل الله اكبر، الله اكبر عليك يا بشار، عساك بس من الله اكبر. صواريخ، صواريخ روسيا وايران على المدنيين. بس لا تصوروش. هاي روس صواريخك يا بشار الندل. نحن بدنا ناخذ نسوي جرون كبه. بعازة جرون كبه، نحن بنحب الكبه الادلبيه. ان شاء الله بدنا نفرم لحمتك كبه ان شاء الله، الله كريم. ان شاء الله. تعال شيل يا ابني نسوي جرن كبه. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. والله بيصيروا معنا جرونة كبه يا بشار الكلب. الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر، الله اكبر.